السلام عليكم، يا اهلا وسهلا فيكم متابعي وصفات امي الطبيعيه. ان شاء الله اليوم لاين نعد لكم واحد السيرو، نصايب لكم واحد السيرو مفيد للسعال، يعني مجرب وانا كنستعمله شخصيا. هاد السيرو مواد طبيعيه. عندنا هنا البصله وعندنا اللفت كما كتشوفوا. البصله يمكن نعوضوها بالفجل، الفجل حتى هو راه يشبه اللفت. وغاديين اللي ما عنده مشكل مع الثومه يدير واحد الضرس ديال الثومه يحكو صافي. غادي نحكو شويه من البصله، استعمال يومي. نحكو شويه من البصله اولا من الفجل. معايا الوصفه انا راه صايبتها في الليل. معايا هذا هو السيرو، ها هو كما كتشوفوا. هذا والله العظيم الا هذا مجرب. واحد النصيحه، ملي نبغي نشربوه ندفوه يعني